مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في البرنامج العالمي الأكاديمي. هنا سنتعلم كلمات ومفردات. إذا كلمات ومفردات باللغة الفرنسية ستساعدكم أولا عن التكلم، وتساعد أطفالكم أيضا لتعلم اللغة. إذا حاولوا أن تتعلموا معي نطق الكلمات والمفردات وأيضا ترجمتها للغة العربية. إذا كلمات ومفردات باللغة الفرنسية مترجمة للغة العربية. نيفو 1، المستوى الأول، الدرس الثاني. إذا حاولوا أن تحفظوا معي وأن تتعلموا نطق هذه الكلمات لكي تستطيعوا التكلم باللغة الفرنسية، وهي مفردات مهمة جدا، وهو أقوى برنامج. إذا برنامج عالمي أكاديمي. سأبدأ الدرس على بركة الله، ويمكنكم مشاهدة الدروس السابقة مشاهدينا الكرام بالضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق، أو الضغط على لونغ فرونسي والضغط على بلاي ليست، وستجدون جميع البرامج. وسأبدأ الدرس على بركة الله. غو، سمين. غو، نقول غو. غو، سمين. غو، غو. غروس، غروس، سمينة. غروس، سمينة. غروس، غروس. إذا حذفنا اس تصبح غرو، سمين. وغروس، سمينة. مؤنث، سمينة. غروس، سمينة. مانس، مانس، مانس. مانس، نحيف أو نحيفة. مانس. إذا غرو أو غروس تعني سمين أو سمينة. مانس، نحيف أو نحيفة. مانس، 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 نحيف أو نحيفة. أو نقول أيضا ماغر، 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 نحيف جدا. ماغر، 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 نحيف جدا. ماغر. ساج، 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 حكيم. ساج، حكيم. ساج، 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 حكيم. sincère، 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 صادق. sincère. serviable، serviable، serviable. serviable، serviable، مفيد أو خدوم. خدوم أو مفيد، نقول خدوم. serviable، serviable، serviable. propre، propre، نظيف. propre، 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 نظيف. propre، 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 نظيف. propre، نظيف. propre. faux، faux، مجنون. faux، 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 مجنون. faux، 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 مجنون. مجنون سنقول folle، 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 مجنونة. folle، folle، مجنونة. faux، مجنون. folle، مجنونة. folle، folle. faible، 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 ضعيف أو ضعيفة، نستخدمون المؤنث والمذكر. faible، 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 ضعيف أو ضعيفة. faible. sauvage، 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 متوحش. sauvage، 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 متوحش. sauvage.
sauvage, jaloux, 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 غيور, jaloux, jaloux, غيور, jaloux, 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 غيور, jaloux, mauvais, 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 سيء, mauvais. إذا قلنا mauvaise نضيف mauvaise, سيئة, mauvaise, mauvaise, سيئة, mauvais, سيء, mauvaise, سيئة, mauvais, سيء, mauvaise, سيئة, fidèle, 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 وفي, fidèle, وفي, fidèle, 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 وفي, fidèle, intelligent, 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 ذكي, intelligent, intelligent, ذكي. إذا قلنا intelligent ذكي, intelligent. وإذا أضفنا intelligente, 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 ذكية. إذا قلنا intelligent ذكي, وإذا قلنا intelligente ذكية, intelligent, intelligente, intelligent, intelligente, intéressant, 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 أي مهم أو مثير للاهتمام, intéressant, intéressante إذا أضفنا مثيرة للاهتمام, مثيرة للاهتمام. إذن intéressant, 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 مثير للاهتمام, intéressant. réaliste, réaliste, نقول réaliste, réaliste, واقعي, réaliste, واقعي, réaliste, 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 واقعي, réaliste, responsable, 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 مسؤول, responsable, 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 مسؤول, sociable, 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 اجتماعي, sociable, اجتماعي, sociable, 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 اجتماعي, sociable. passion, passion, صبور, passion, passion, passion. إذا قلنا patient صبورة, patient إذا أضفنا إذا حذفنا passion صبور, passion صبور, passion, passion صبور, passion, patiente صبورة, patiente, patiente, صبورة. important, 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 مهم أو مهمة, important. إذن important مهم, importante إذا أضفنا تصبح مهمة, important, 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 مهم, importante, مهمة, importante, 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 مهمة. super, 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 عظيم, super, super, عظيم. عندما نقول
سوبر تعني عظيم. سوبر. إذن يمكنكم أن تعيدوا الفيديو مرات ومرات، وحاولوا أن تحفظوا معنى هذه الكلمات، وحاولوا أن تبدأوا البرنامج من البداية. هذا البرنامج هو برنامج أكاديمي عالمي. تجدون الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق، أو اضغطوا على لا لونغ فرونس واسم القناة، واضغطوا على بلاي ليست، وانزلوا الأسفل تجدون جميع البرامج. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام، وإلى لقائنا آخر فيديو آخر إن شاء الله. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في أول قناة في العالم. إذا للتعلم في أول قناة في العالم يمكنكم الضغط على لا لونغ فرونسيز، ومن ثم الضغط على بلاي ليست أو قوائم التشغيل، وحاولوا أن تبدأوا من برنامج تعلم اللغة الفرنسية من الصفر للمبتدئين، ثم برنامج تعلم اللغة الفرنسية المستوى المتوسط، ثم برنامج تعلم اللغة الفرنسية المستوى المحترف. وستجدون أيضا برامج أخرى. حاولوا أن تتابعوا هذه البرامج فهي مهمة جدا، وقد تعلم العديد منكم وستتعلمون أنتم أيضا إن شاء الله.